बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, हम काफ़िया की इबारत याद कर रहे थे, ज़ुबानी सुना रहे थे, आज उसमें इम्तिहान होगा। अच्छा, पढ़ो, शुरू से पढ़ें। الكلمة لفظ وضع معنى مفردا دندن وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما أن تدل على معنى في نفسه أو لا. الثاني الحرف الأول إما يكون بأحد الأزمنة الثلاثة أو لا. الثاني الاسم الأول والفعل وقد علم ذلك حد كل واحد منها. الكلام ما تضمن كلمتين يدل بالإسناد ولا يتأتى ذلك إلا في اسمين واسم وفعل. الاسم الاسم دل على معنى في نفسه غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة ومن خواصه دخول اللام والجر والتنوين والإضافة والمغرب فالمغرب المركب الذي لم يشبه مبني الأصل وحكمه أن يختلف آخره باختلاف العوامل لفظا أو تذكيرا. الإعراب الإعراب ما اختلف آخره به ليدل على معاني المعتمدة عليه وأنواعه رفع ونصب وجر فالرفع علم الفعلية والنصب علم المفعولية والجر علم الإضافة. أبوك وأخوك أبوك وأخوك وحموك وهنوك وفوك وزمل مضافة إلى غير المتكلم بالواو والألف والياء. المثنى وكلا مضاف إلى مضمر غير المنصرف غير المنصرف ما فيه إلا من تسع أو واحد منها تقوم مقامهما وهي شر عدل وصمة تنيس ومعرفة وعلمة ثم جمع ثم تركيبه والنون زائدة من قبل ألف ووزن فعل وهذا القول تقريبه. فالعدل فالعدل خروجه عن صيغة الأصلية تحقيقا كثلاثة مثلثة وخرج معه وتقديرا كأمر باقي خطأ في تميم. الكلمة لفظ الكلمة لفظ وجعل معنى مفردا دون وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما تدل على معنى في نفسها أو الثاني الآخر والأول إما يكون بعد الأزمنة الثلاثة أو الثاني الاسم الأول الفعل وقد علم بذلك. بلند وسبلند الكلام ما تضمن الكلام ما تضمن كلمتين بالإسناد ولا يتأتى ذلك إلا في اسمين أو اسم وفعل. الاسم دل على معنى في نفسه غير مقترن بعد الأزمنة الثلاثة ومن حواسه دخول اللام والجر والتنوين والإضافة والإسناد إليه وهو مورب مبني. الإعراب الإعراب ما اختلف آخره به يدل على معنى المعتمد عليه وأنواعه رفع ونصب وجر فالرفع علم الفاعلية والنصب علم المفعولية والجر علم الإضافة والعامل ما به تقوم المعاني المقتضية للإعراب. أبوك وأخوك أبوك وأخوك وحموك وحنوك وأخوك وزمال مضافة إلى غيرها المتكلم التقدير فيما تعذر التقدير فيما تعذر كوسواء ولم يطلق أنه استثناء كاذن رفعا وجرا فالرفع علم الفاعلية فيما عداه. التقدير فيما تعذر كوسواء ولم يطلق أنه استثناء كاذن رفعا وجرا فاللفظي نحو مسلمية رفعا واللفظي فيما عداه غير المنصرف غير المنصرف ما فيه لتن من تسع واحدة منها ما تقوم كما هو وهي عدل واسم وتنيس ومعرفة وعجمة ثم جمع ثم تقريبه وهذا الفعل هذا القول تقريبه. وحكمه أن لا كسرته وحكمه أن لا كسرة ولا تنوينه ويجوز صرفه لضرورة أو لتناسب. والعدل فالعدل خروج عن صيغة الأصلية تحقيقا كثلاثة ومثلثة وأخرى وجمعة أو تقديرا وباقي بس पढ़े الكلمة لفظ وجعل معنى مفردا دين وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما تدل على معنى في نفسها أو لا. الثاني الحرف الأول إما يكتب بأحد الأزمنة الثلاثة أو بأحد الأزمنة الثلاثة أو لا. الثاني الاسم الأول الفعل وقد علم بذلك حد كل واحد منها. الكلام ما تضمن كلمتين باللسان ولا يتعدى ذلك إلا في اسمين أو اسم وفعل. الاسم ما دل على معنى في نفسه غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة. فالمغرب المركب الذي لم يشبه مبني الأصل وحكمه أي. والعامل ما به يتقوم المعنى المقتضي للإعراب فالمفرد المنصرف والجمع المكسر المنصرف بالضمة رفعا والفتحة نصبا والكسرة جرا. أبوك وأخوك وحموك وحنوك وفوك وذو مال مضافة إلى غير ياء المتكلم بالواو. التقدير فيما تعذر كعصا وعلام متكن أو استسكل ككاذن رفعا وجرا ونحو مسلمية رفعا واللفظي فيما عداه. عدل ووصف وتنيس ومعرفة وعجمة ثم جمع ثم تركيب والنون زائدة من قبلها ألف ووزن فعل وهذا القول تقريبه مثل عمر وأحمر وطلحة وزينب ومساجد وإبراهيم وساجد وهديك وعمران ويجوز صرفه لضرورة أو للتناسب مثل ثلاث وأعلان وما يقوم مقامه. فالعدل خروجه عن صيغة الأصلية تحقيقا كثلاثة ومثلثة. الوصف شرطه العالمية شرطه أن يكون في الأصل الوصف شرطه أن يكون في الأصل فلا تضره العلبة ولذلك صرف أربع في مررت بنسبة شباس الكلمة لفظ. بسم الله. الكلمة لفظ وجعل معنى مفردا دين وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما تدل على معنى في نفسها أو الثاني الحرف الأول إما أن يقترن بأحد الأزمنة الثلاثة أو الثاني الاسم والأول الفعل وقد علم بذلك حد كل واحد منها. الكلام تضمن كلمتين بالإسناد ولا يتعدى ذلك إلا في اسمين أو اسم وفعل. الاسم دل على معنى في نفسه غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة من حواسه ودخول اللام والجر والتنوين والإضافة والإسناد عليه وهو مغرب مبني فالمغرب الذي لم فالمفرد ومن خواص دخول اللام والجر والتنوين والإضافة والإسناد عليه وهو مغرب ومبني. فالمغرب والمركب الذي لم يشبه مبني الأصل وحكمه أن يختلف آخره باختلاف العوامل لفظا أو تقديرا. الإغراب ما اختلف آخره به ليدل على المعاني المعتمدة عليه وأنواعه رفع ونصب وجر فالرفع علم الفاعلية ونصب علم المفعولية والجر علم الإضافة والعامل ما به تقوم المعنى المقتضي للإعراب فالمفرد المنصرف والجمع المكسر غير المنصرف ما فيه علة من تسع أو واحدة منها تقوم مقامهما وهي شعر عدل ووصف وتنيس ومعرفة وعلمة ثم جمع ثم تركيب والنون زائدة من قبلها وحكمه أن لا كسرة وتنوين ويجوز صرفه للزلوت أو لتناسب مثل ثلاثة وأغلال وما يقوم. التنيس بالتاء شرطه العلمية وأن لا يكون بإضافة ولا إسناد. التنيس بالتاء شرطها العالمية والمعنوي كذلك. التنيس بالتاء شرطه العالمية والمعنوي كذلك وشرط حتم التفسير زيادة على سرعة أو تحرك أو كتب الغرمة فهند يجوز صرفه وزينب وساقر وما هو أجل ممتنع. الكلمة لفظ
الكلمة لفظ موضع لمعنى قول يا. مفردا مفردين مفرد وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما أن تدل على معنى في نفسها أو لا الثاني والأول إما أن يقترن بأحد الأزمنة الثلاثة أو الأصل. الكلام مع الكلام ما تضمن كلمتين بالإسناد ولا يتأتى ذلك إلا في اسمين أو اسم وفعل. الاسم ما دل على معنى في نفسها أو لا الثاني ما دل على معنى في نفسه غير في مقترن نفسه. في نفسه غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة من خواصه دخول اللام والجر. الإعراب ما اختلف. الإعراب ما اختلف آخره به ليدل على المعاني المعتبرة عليه وأنواعه رفع ونصب وجر فالرفع علم الفاعلية والعامل ما به يتقوم المعنى المقتضي للإعراب فالمفرد المنصرف والجمع المكسر المنصرف بزمة رفعا والفتحة نصبا أبوك وأخوك. أبوك وأخوك وحموك أبوك وأخوك وحموك وهنوك وفوك وزمال مضافة إلى غير ياء المتكلم بالواو والألف والياء المثنى إلى مضافا إلى مزمر اثنان واثنتان. غير المنصرف. غير المنصرف ما فيه اللتان من قسم أو واحدة منها ما تقوم مقامهما وهو عدل واسمة اسم معرفة وعظمة وجمع ثم تركيب والنون زائدة من قبلها ألف وهذا القول تقريبه مثل عمر وأحمر وطلحة وزينب وإبراهيم ومساجد ومع ذكر وإمران وأحمد وحكمه ألا كسرة ولا تنوين ويجوز صرفه للضرورة أو للتناسب مثل السلاسل وأغلالا وما يقوم مقامهما الجمع وألف التانيث. والعدل فالعدل خروجه عن صيغة الأصلية تحقيقا كثلاث ومثلث وأخر وجمع كعمر.